أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جاريا عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم على ضوء الحروب أو الغزوات. وسوف أتناول اليوم غزوة حنين. وقعت هذه الغزوة في شوال من العام 8 الهجري، وتسمى أيضا غزوة حنين لأنها وقعت في مكان يسمى حنينا، وهي قرية تقع على بعد حوالي 26 كيلومترا من مكة، ما بين مكة والطائف. وكانت هوازن أكبر القبائل التي شاركت في هذه الغزوة، ولذلك تسمى أيضا غزوة هوازن. والبعض سماها غزوة أوطاس لأن جزءا من فلول العدو فر من حنين إلى وادي أوطاس، حيث لحق بهم المسلمون وهزموهم هناك، فأطلق بعض المؤرخين هذا الاسم عليها، غير أن أغلب الكتاب ذكروا هذه المعركة كحدث منفصل عن غزوة حنين باسم سرية أوطاس. وقد ورد ذكر غزوة حنين في القرآن الكريم كما يلي: لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. كان سبب هذه الغزوة أنه عندما فتحت مكة كانت كبار قبائل العرب قد أسلمت أو دخلت في طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن بنو هوازن وبنو ثقيف وكانت قبائل متمردة ومولعة بالقتال رفضت الطاعة. وليس هذا فقط، بل اجتمع زعماؤهم وقالوا إن محمد صلى الله عليه وسلم
لقد أخضع مكة ومعظم القبائل العربية وسوف يزحف إلينا حتما، فالأفضل أن نسير إليه لغزوه قبل أن يغزونا. لقد ظنوا هكذا من عند أنفسهم، وقالوا أيضا إن محمدا صلى الله عليه وسلم لاقى قوما لا يحسنون القتال ولم يقاتلنا بعد، فاجتمعا إلى هوازن ثقيف كلها ونصر وجشم كلها وسعد بن بكر وناس من بني هلال وهم قليل. وتشير بعض الروايات إلى أن بني هوازن كانت قد بدأت تعد عدتها لقتال المسلمين منذ وقت مبكر جدا، لأنهم لما رأوا أن محمدا صلى الله عليه وسلم بدأ يخضع لسلطانه بتدريج القبائل الأخرى بمن فيها اليهود، خافوا أن تمحى عبادة الأوثان وأن يتغلب محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه على الجميع، فارتأوا ضرورة عرقلة زحفه، وبدأوا يعدون عدتهم لقتاله صلى الله عليه وسلم. وقد أرسلوا وفدا بقيادة عروة بن مسعود إلى مدينة جرش في الأردن لجلب الأسلحة والمعدات الحربية. وقد علم النبي صلى الله عليه وسلم باستعدادات بني هوازن هذه بواسطة طليعة من الجيش أرسلها أمامه حين أراد المسير من المدينة إلى مكة لفتحها. هذه الطليعة ألقت القبض على رجل من هوازن كان جاسوسا لهم، وكان يتنقل هناك لمراقبة تحركات المسلمين. وعندما استجوبه النبي صلى الله عليه وسلم أخبره أن بني هوازن قد جمعوا جيشا كبيرا، وقد تمكنوا من ضم بني ثقيف إليهم، كما أرسلوا وفدا إلى جرش لجلب الأسلحة الكثيرة. وبينما بنو هوازن في استعداداتها هذه فتحت مكة دون مقاومة تذكر، فقرر هؤلاء المغرورون بقوتهم الخروج بأنفسهم لمواجهة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وهم يظنون أنهم القادرون على إلحاق الهزيمة بالمسلمين واستئصالهم. اختارت هذه القبائل المحتشدة كلها مالك بن عوف زعيم هوازن الشاب البالغ من العمر 30 عاما ليكون رئيسا وقائدا لهم. فتجهز جيش قوامه 20,000 مقاتل وسار نحو حنين. واتخذ مالك بن عوف زعيم هوازن خطوة ربما كانت غير مسبوقة في تاريخ العرب في حروبهم، إذ أمر كل فرد من كل قبيلة بأن لا يخرج للقتال بمفرده، بل يصطحب معه زوجته وأبناءه وماله وماشيه. وكان هدفه من ذلك أن يقاتل كل جندي في الجيش باستماتة، مدركا أنه لا سبيل له للفرار، لأن عائلته وممتلكاته معه في ساحة المعركة. ونجد في هذه المعركة ذكر زعيم عجوز سعى لمنع القتال، اسمه دريد بن سمة، وكان من بني جشم، وكان قد خرج مع هوازن، وكان عمره أكثر من 100 عام. كان شيخا كبيرا فقد بصره، ولم يعد قادرا على القتال، إلا أنه كان صاحب خبرة واسعة بالقتال ومعرفة عميقة بالحروب، ومعروفا بشجاعته وفروسيته فيما مضى. لقد أخذوه معهم للاستفادة من خبرته ومهاراته القتالية. عندما أجمع مالك بن عوف والقوم على المسير إلى النبي صلى الله عليه وسلم لمواجهته، خرجوا مصطحبين أموالهم ونساءهم وأبنائهم، حتى إذا وصلوا إلى وادي أوطاس نصبوا خيامهم فيه.
فنزل دريد بن سمة من راحلته ولمس الأرض بيده وسأل القوم: في أي واد أنتم؟ قالوا: في وادي أوطاس. قال: هذه أرض جيدة لجولان الخيل ولا حرج بها، إنها أرض صلبة وليست رخوة بحيث تغوص فيها حوافر الخيل. ولكن لماذا أسمع أصوات بكاء الأطفال ورغاء الإبل ونهيق الحمير وغثاء الغنم وخوار البقر؟ قالوا: لقد أحضرنا معنا الأطفال والنساء والمواشي بأمر من مالك بن عوف. فقال دريد لمالك: إنك سيد قومك، وسيكون لهذا اليوم أثره على الأيام القادمة، فلماذا أحضرت الأطفال والإبل والحمير والغنم والبقر؟ قال مالك: أردت أن أجعل خلف كل رجل أهله وماله ليقاتل العدو ببسالة واستماتة. قال دريد: هذا رأي خاطئ تماما، والله إنك لا تعرف إلا رعي الغنم، أي لا علم لك بالحرب والقتال. إذا هزمت فهل يمكن لمنهزم أن يستعيد شيئا؟ اعلم أنه لا ينفعك في الحرب إلا رمحك وسيفك، وإذا انقلب الأمر عليك في القتال ستخسر أهلك ومالك. يا مالك، لما لا تدفع فرسان هوازن وخيولها إلى الأمام؟ أرسل النساء والأطفال والأموال إلى حصون القوم، ثم قاتل بفرسانك وسيكون مشاتك بين الخيول. إذا انتصرت فسيلحقون بك، أي الأولاد والأنعام والأموال. وإذا هزمت فستعود إليهم وبذلك وسيسلم أهلك ونعمك. فقال مالك بن عوف: والله لن أفعل ذلك ولن أغير قراري، لقد كبرت وفقدت عقلك. فقال دريد: يا معشر هوازن، والله هذا رأي غير صائب، هذا الرجل سيوهن نساءكم وسيسلمكم للعدو، ثم يفر إلى حصون ثقيف ليختبئ، فارجعوا واتركوه. وهكذا نصح بالامتناع عن القتال. فأخرج مالك سيفه وقال: يا هوازن، والله لا تطيعونني، وإلا سأضع حملي على هذا السيف وأطعن نفسي، أي سأنتحر. فتشاور بنو هوازن وقالوا: والله إن عصينا مالكا فسيقتل نفسه وهو شاب عمره حوالي 30 عاما، وسنبقى مع دريد وهو شيخ كبير لا يمكننا القتال معه. فوافقوا مالكا، وهذا ما تقرر. ثم سأل مالك دريدا: هل لديك رأي آخر؟ فأجاب دريد: نعم، أخفي رجالك في الكمائن فسوف يساعدونك، فإن هاجمك العدو فسيهاجمونهم من الخلف، فستتمكن من الكرة مع رجالك، وإن هاجمت أنت فلن يتراجع أحد منهم. فقال مالك لأصحابه: اختبئوا في الشعاب والوديان، وبادروا بشن الهجوم المفاجئ لتهزموا جيش المسلمين. كان النبي صلى الله عليه وسلم قد تلقى الخبر بأن بني هوازن يستعدون للهجوم. وتفصيل ذلك كما ذكر شيء منه سابقا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما علم بهذه الأحداث في مكة
أرسل عبد الله بن أبي حدرد الأسلمي لاستطلاع أحوال جيش قبائل هوازن، فكان الجاسوس قد أخبره صلى الله عليه وسلم سلفا أنهم يجمعون سلاح، ولما اكتمل استعدادهم بعث النبي صلى الله عليه وسلم أحد رجاله وهو عبد الله بن أبي حدرد الأسلمي ليأتي بالأخبار. فدخل هذا الرجل في جيش هوازن وتنقل بينهم وجمع كل أنواع المعلومات، ومكث فيهم يوما أو يومين حتى سمع مالكا يقول لأصحابه لتشجيعهم: إن محمدا صلى الله عليه وسلم لم يحارب من قبل قوما يعرفون مهارات الحرب، وإنما قتل شبانا من أقوام لا يعرفون القتال فغلبهم، فإذا أصبحتم فجعلوا صفوف مواشيكم ونساءكم خلفكم، ثم شنوا الهجوم الواحد واكسروا أغماد سيوفكم وقاتلوا ب20,000 سيف مسلول، واهجموا كهجمة رجل واحد، واعلموا أن الغلبة ستكون لمن يبادر الهجوم. ثم عاد عبد الله بن أبي حدرد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره بكل شيء، فاضطر صلى الله عليه وسلم للاستعداد للمواجهة. لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم الخروج من مكة لمواجهة بني هوازن، فاستعرض الجيش الإسلامي للحرب المتوقع، ووجد أنه يفتقر إلى عتاد الحرب، فلسد هذا النقص طلب النبي صلى الله عليه وسلم من صفوان بن أمية، وهو من أثرياء مكة وكان ما زال مشركا في ذلك الوقت، بعض الأسلحة استعارة، فقال له: أتريد أن تحصل على متاعي استعارة أم غصبا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلا، بل نحن نستعيرها مؤقتا ونقدم لك الضمان بأننا سنردها. فوافق على إعطائها وسلم 100 درع مأخوذات ومجنات وغيرها. وحسب بعض الروايات أعطى معها إبلا لنقل هذه الأسلحة. وحين جمعت دروع صفوان بعد الحرب لترد إليه وجدت ناقصة، ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أعطى الضمان بردها، فقد تحدث النبي صلى الله عليه وسلم مع صفوان ليأخذ ثمنها، ولكن صفوان لم يعد هو صفوان الذي كان عند إعطاء الدروع، فقد كان قد حضر غزوة حنين، أي شارك في القتال، وإن كان ما زال مشركا في ذلك الوقت، ولكنه أسلم بعد حنين. لذا حين قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأخذ ثمن الدروع، قال: لا يا رسول الله، لأن في قلبي اليوم ما لم يكن يومئذ، ورفض استلام الثمن. وكذلك استعار النبي صلى الله عليه وسلم من ابن عمه نوفل بن الحارث 3000 رمح، وقال: إني أرى هذه الرماح تنغرز في ظهور العدو. وكان في قوله صلى الله عليه وسلم هذا إخبار بأن العدو سينهزم ويفر ويتكبد خسائر فادحة في الأرواح. وكذلك استعار النبي صلى الله عليه وسلم بعض الأسلحة من ابن أبي ربيعة. ومما يستحق التأمل في أخلاق النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم الفاضلة أنه صلى الله عليه وسلم كان قد فتح مكة، وكان أهل مكة شعبا مفتوحا، وحسب العرف والعادات في الحرب يصبح الفاتح مالكا لأموال الشعب المفتوح، ولكنه صلى الله عليه وسلم حين احتاج إلى الأسلحة للحرب استعار كل سلاح بالوعد بأنه سيرد كل ما أخذ من الأسلحة. وكذلك اقترض النبي صلى الله عليه وسلم من عبد الله بن أبي ربيعة
الأخ غير الشقيق لأبي جهل 30 أو 40 ألف درهم. وفي رواية أنه أسلم يوم فتح مكة. وفي رواية أخرى أن النبي صلى الله عليه وسلم اقترض من 3 أشخاص من قريش، فمن صفوان بن أمية 50 ألف درهم، ومن عبد الله بن أبي ربيعة 40 ألف درهم، ومن حويطب بن عبد العزى 40 ألف درهم، وهذا يبلغ مجموعه 130 ألف درهم. وقد ورد في بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم استدان هذه المبالغ النقدية يوم فتح مكة لمساعدة الصحابة المحتاجين، فقسمها بينهم، وأعطي كل شخص ما يقارب 50 درهما. وفي رواية أن هذا المبلغ اقترضه صلى الله عليه وسلم لدفع دية قتل بني الجذيمة وغير ذلك من التعويضات. ومن المحتمل أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قد اقترض هذا المبلغ لتلبية احتياجات مختلفة، بما في ذلك المساعدة المالية للصحابة ودفع الديات، والله أعلم بالصواب. وسأذكر بقية تفاصيل هذه الغزوة لاحقا إن شاء الله تعالى. بعد صلاة الجمعة سأصلي صلاة الغائب على شخصين، أحدهما السيد خواجة مختار أحمد بت ابن الخواجة عبد الرحمن من سيالكوت، وقد توفي في الأيام الماضية عن عمر يناهز 92 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. ولد السيد خواجة في سيالكوت ودرس القانون، ثم التحق بالقوات الجوية وتلقى تدريبا في ريسالبور، وخدم بشكل بارز في القوات الجوية الباكستانية كضابط قانوني حتى عام 1974 الذي تم فيه فصله من الخدمة مع ضباط أحمدي آخرين. خدم تحت إشراف حضرة خليفة المسيح الثالث رحمه الله في اللجنة القانونية للجماعة خلال الفترة الحرجة من الاضطرابات والإثارة ضد الجماعة الأحمدية في عام 1974. والتقى أيضا بوزير إقليم البنجاب حنيف الرامي في إطار جهود الجماعة لتوضيح موقفها. كان له علاقة وثيقة مع حضرة ميرزا بشير أحمد وحضرة شودري ظفر الله خان رضي الله عنهما، وساعد حضرة شودري ظفر الله خان في إعداد الجزء الأول من كتاب جوهر الإسلام. وعلى المستوى المركزي للجماعة خدم كمدير لمؤسسة فضل عمر، وكذلك كقاض في دار القضاء بربوة لعدة سنوات. عملت معه لبعض الوقت في دار القضاء، وكان رجلا ذا رأي سديد وإنسانا متواضعا جدا. كان ارتباطه بالخلافة قويا دائما، وفيما بعد أصبح تربطني به علاقة وثيقة. وفي عام 2002 انتقل إلى كندا حيث خدم كأمير جوي. كان ملتزما بالصلوات وتلاوة القرآن الكريم وسباقا في المساهمة في التضحيات المالية، وكان أحمديا مخلصا وفيا. كانت حياته نموذجا راقيا للوفاء بالخلافة والتواضع والإخلاص. ترك المتوفى وراءه زوجته وابن وابنين بالإضافة إلى أحفاد. زوجته السيدة أمة القيوم هي بنت المرحوم غلام أحمد أختر الذي كان يعمل في السكك الحديدية، وشغل منصب الناظر الأعلى لفترة من الزمن، كما كان يؤدي واجبات الحراسة على المنصة مع حضرة خليفة المسيح الثاني خلال خطبه. كانت هذه العائلة متفانية في الخدمة. كان الخواجة مختار أحمد سهر الدكتور زاهد خان رئيس مجلس القضاء في المملكة المتحدة. كتبت ابنته عائشة خان
وجدته دائما مطيعا للخلافة. لقد ربى أولاده 3 على هذا النهج، وقال لهم إن طاعة الجماعة والخلافة يجب أن تكون الهدف الوحيد في حياتهم. لم يفقد صبره وتوكله التام على الله تعالى حتى عندما انتهت وظيفته في القوات الجوية فجأة في عام 1974. كذلك عندما لم يحرز نجاحا في ممارسة المحاماة التي بدأ بها لاحقا بشكل خاص، لم يمد يده أبدا لأي إنسان، بل كان يعرض حاجاته على الله تعالى فقط. تقول: منذ أن أدركت وجدته متعبدا ومشاركا في جميع الأعمال الصالحة. كان يدفع التبرعات دائما في بداية الشهر، وإذا توفرت لديه الأموال كان يدفعها مقدما. كان متميزا جدا في علاقته بالجماعة، وكان ارتباطه بالخلافة استثنائيا كما ذكرت، كما كان شديد الالتزام بنظام الجماعة، وكذلك إخوته الآخرون الذين يرتبطون بالخلافة وبنظام الجماعة ارتباطا صادقا جدا، وهو ما يرجع إلى تربية والدهم الذي كان على هذه الشاكلة. وعليه فإن هذه العائلة بأكملها بفضل الله تعالى تتميز بالوفاء الشديد بالخلافة. وإن زوجته هي ابن المرحوم غلام أحمد أخضر كما قلت، وهي أيضا من عائلة متفانية في الخدمة. وبفضل تربية الزوجين نشأ أولادهما على الإخلاص بالجماعة وتفانيهم في خدمتها. نسأل الله تعالى أن يوفق أولاده لمواصلة أعمالها الصالحة، وأن يغفر للمتوفى ويرحمه. الجنازة الثانية هي للسيدة سعيدة بيغم، زوجة السعيد نذير أحمد من الهند. توفيت في الأيام الماضية عن عمر يناهز 75 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت بفضل الله تعالى منضمة إلى نظام الوصية، تركت وراءها زوجها و3 بنات و4 أبناء. كانت هي والدة السيد طاهر أحمد طارق، نائب ناظر الإصلاح والإرشاد في قاديان. وكان السيد طاهر أحمد موجودا في جلسة بريطانيا كممثل للجماعة لما توفيت والدته، فلم يتمكن من حضور جنازتها. هذه العائلة أيضا متفانية في الخدمة، إذ إن الابن الأصغر للمرحومة شبير أحمد شقيق طاهر أحمد معلم في الجماعة، وكذلك ابنتها متزوجة من الداعية الأحمدي السيد جبار. أما الابنان الآخران فهما أيضا يخدمان الجماعة. إنها عائلة متفانية جدا في الخدمة. نسأل الله تعالى أن يغفر لها ويرحمها. كتب السيد طاهر أحمد طارق أن والدته كانت تعاني من ضيق في التنفس منذ 25 عاما، وقد تحملت فترة مرضها بصبر ووقار كبيرين دون أي شكوى أو تذمر. كانت تنتمي إلى قرية جاركوت راجوري في جمو كشمير. دخلت الأحمدية عائلتها من خلال حضرة قاضي محمد أكبر بتي صحابي حضرة المسيح الموعود عليه السلام، ثم انتشرت الأحمدية في عائلتها. كانت متدينة جدا وملتزمة بالصلاة والصيام، رغم أنها كانت قليلة التعليم، إلا أنها كانت تقرأ لنا في طفولتنا عند حلول المساء الأدعية القرآنية، قصائد المسيح الموعود عليه السلام، والأحاديث وقصص الأنبياء. كانت تتميز برقة ونعومة في طبعها، وكانت اجتماعية وتعامل جميع قريبها وأحبائها بمحبة ورحمة. كانت تحب الخلافة ونظام الجماعة حبا كبيرا، وقد نظرت حياتنا لخدمة الجماعة بكل شوق ومحبة، وكانت دائما تحثنا على الالتزام بمقتضيات الوقف، كما كانت تحرص على إرسالنا يوميا لتلقي تعليم القرآن الكريم، وركزت أيضا على تعليمنا الدنيوي.
فجعلت جميع أولادها يحرزون ثقافة عالية في التعليم الدنيوي. نسأل الله تعالى الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.